وهي اسم مشان الله بدي اعمل مقلب فيها. اليوم في طلعت بالسرفيس، زلمة قال لي الله يبعث لك بنت حلال هيك تسر قلبك وخاطرك. قلت له امين يا رب. هلا بس تجي بدي اقول له والله اليوم هيك صار معي، بدي اشوف شو بدها تقول لي. الله يتفرجوا، تصير ضرب بالشحاطات. بالسرفيس ان شاء الله كان. يا هو الزلمة ما حكى شي، ما حكى شي، بس قال لي انه الله يبعث لك وحده بنت حلال. ايش حكى الزلمة؟ انا ما بقول لك على الزلمة، بقول لك لا ان شاء الله حكى ولا اظافير عشان تعرف ثاني مرة تقول له انا عندي بنت حلال. لا والله انا ما اجى اقول له، بدي اقول له بالسرفيس، بدي اقول له انا عندي. لعن ابو كفرك، اذا بالسرفيس عم بدعوا لك خلق غريب عم تقول له ما عندك بنت حلال، بدك تقول عندي بنت حلال للقرايبين؟ لا لا بقى تعترف فيني. لك شوفير السرفيس هذا، شوفير السرفيس. ايه لا بقى خلص خلص، انا اصلا بطلقك، يلا. ليش طلقيني؟ مين اللي طلق؟ خلص كلها تدعي لك بقى خلص. انا هيك هيك العصمة في ايدي. لا من وين العصمة في ايدك؟ من وين لوين؟ البراو والاثباتات كلهم عندي. لك إيه براو اثباتات عندك، بس مو العصمة بايدك. إيه هذا هو. ايه هذا هو. ايه هلا الزلمة عم بقول لي والله هيك بعت لك بنت حلال تسر قلبك وخاطرك، يعني ايش اقول له؟ انا ليش هيك عم تضربيني؟ لك ما بعد تصبح، استغفر الله العظيم، احمد اطلع من مخي. لا ايش حكيت معك؟ يا حرام. مش حكيت معك؟ ما بقول لك ايش قال لي اليوم الزلمة بالسرفيس؟ انا ظلمتك عن جد، يعني هذا السرفيس بفهم. ايه عم بقول لي ايش عم بقول لي؟ عم بقول لي الله يبعث لك وحده بنت حلال، ايش بك هلا انت يعني زعلتي لانه قال لي الله يبعث لك وحده بنت حلال؟ انا بكره رايحة اروح عند بنت خالتي سنة. شو يعني بتبكي عند بنت خالتك سنة؟ ايه روحي ابركي سنة. خلي مو بس شوفير السرفيس. روحي روحي ابركي. بنت الله بقى تدعي لك. خليه ينفعوك. طلعي طلعي. ما بتجي بتدق علينا الباب ما يلعن ابو دينته. لسه عم بضرب. الزلمة هيك قال لي طيب ايش اعمل لي؟ طلع. طلعت. ما بتفكر تجي لعندي طاول تاخذني. لا يا ما بقعد انا بنزل اوجك، ببعث لك ابن خالتي عبد الغني. مين بدك بعتيلي؟ مين بدك بعتيلي؟ وقت اجي باخذك باخذك. على الفاضي. ايه ايش عليه؟ يي.